Coucou les filles، حنشارك معكم طمينة جزائرية وتقعد لكم طرية لأطول مدة. جربوها ما كمش راح تندموا عليها. راح نقليو الدقيق تاعنا بالطريقة هذه، وايضا راح نسحقوا زبدة ستار، ديروا يعني وحدة كاملة الصغيرة هذيك، خليوها تذوب مليح وساعة على ساعة نحركو، ونديرو يعني كاس تاع عسل، اي عسل يعني ديروه. حنحركو مليح مليح كي نشوفوهم ذابوا، نحطوها في طاوة ونزيدو حلوة الترك. هذه اختياري، اللي عنده يقدر يديرها واللي ما عندوش يقدر ما يديرش. نستمر في التحريك حتى هذيك حلوة الترك تذوب، ونضيفوا الدقيق تاعنا بشوي. انا جاتني واحد الكاس وشوي هكذا، نخليوها طرية. اما التزيين اختياري، تقدروا تزينوا بواش متوفر عندكم، راح تقعد لكم الطمينه هذه طرية. نتوما الحاجة المليحه اللي تقدروا ديروها، ما تكثروش، شغل ديروا كاس وحركوا بشوي، يعني هذه كاس تاع دقيق ما تفوتوش. واللي جربتها تمدنا رايها في les commentaires.